تفضل بعد. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين. مرحبا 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 لين تخبر مرحبا. اللهم يحييكم كلكم، وجيه قبائل كلكم، اخوان نحبكم كلكم، عندي غاليين. والله ما جمعنا الا محبتنا في بعضنا، والله ما اجتمعنا علشان مايده ولا عشان الواجبين احنا مسوينه لاصحابه. والله اني يحييكم، والله اني سعيد ومبسوط وفرحان. حتى داير اول سكسة والله يا الله اللي بخير من كل باص من شكر الله وجوده. الله اني يحييكم واشكركم على نيتكم واشكركم على اجابه الدعوه. والله يحيي الجميع، كلكم غاليين، كل منكم والله يستاهل واجب الحالة، وجمعناكم في واجب ربع قدامكم. والله اني يحيي الجميع بدون تخصيص، كلكم كرام وابن كرام، والكرم لله سبحانه وتعالى. ما ودي اطول عليكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده سبحانه وتعالى ونصلي ونسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. في هذه الليله حضر الجميع تقديرا ومحبه لشاعرنا عادل بن السيد، وعارف عادته يحب الكرم، وهو صاحب اخلاق وصاحب شعر جميل، وما دعا هذه الوجوه الطيبه الا تقديرا ومحبه. والاجمل من هذا كله ان هذه الدعوه من اجل صاحبه ورفيق دربه وهو الشاعر ابو غازي السلمي. والشاعر ابو غازي هو حقيقه علم من اعلام الشعر وعلم من اعلام هذه البلاد الطيبه المباركه. كل القاصي والداني يعرفه وهو في غنى عن هذه الكلمه. لكن محبه في هذا اللقاء اتى الجميع تنبيه لرغبه ابو عبد الله ورغبة بالسلام على ابو غازي. هذا ما احببت ان اضيفه، ونحمد الله سبحانه وتعالى الذي يسر ان هذا اللقاء في امن وامان وفي ظل خضوع حكومه خادم الحرمين الشريفين التي وفرت للمواطن كل وسائل اليسر والرفاهيه والامن والسلامه. فاسال الله سبحانه وتعالى ان يحفظ لبلادنا امنها واستقرارها، وأن يحفظ علينا ديننا وكل خير نتمتع به في هذه البلاد المباركة. أنا أحببت يا عبد الله ذكره كهذا العجاب. يا الله يا الليلة عقيدة هاياني، يا واحد ذكرك كما العطر فواح، يا اللي بفضلك جود خيرك كساني لبستني بشتر فخر عز وشاع، أنت الذي من كل مبغى أعطاني سحر جودك بارق فرحة شراح. عفوك وتوفيقك وسترك كفاني، وفعل الكرم والطيب مع كل مصلاح، ولي انشد عني صديق تراني للعقل سجاد وللقلب مفتاح، ومفتاح قلبي لا بغيت البيان يخذ الخبر بالصدق ما هو بالامزاح. عندنا الكار مكرمات ازيان اللي لهن الروح والقلب يرتاح، اللي يا شغلي وقتي حداني وضيقت تحتل صدري وتجتاح، ما سج وجهه بين قاصي وداني الا يا طبيت لي قفر صحصاح تعايت فيها العشوب الميداني، وريح الشمطري والنفل والزهر فاح، وشفت المزون وكل برق شعاني، وجت معلوم الخير يوم المطر طاح، اخذت ابوي ورافقوني اخواني وعماني اللي لا العدا درع وسلاح، وعيال عم جارهم ما يهاني، لا شفتهم شفت السعاده ولا فراح، وجينا عصير وناطحتنا الغوالي المملكه والنادره وام سباح، وقام العليمه دلت في ثواني والكيف زان، وهمنا كلنا راح، وجات السوالف من كرمنا اليماني، سوالف اللي فعلهم حاز الامداح، هذه طلعت الروح والعمر فاني لو كنت جامع ما القهوه صح. شكر الخوى قلب شربون تنام، قال لي بيبا نفس المواد فتاح، قال لي ليام انك كتب شيء جاني، اكون في ملكه وللرزق مناح، من شر شيطاني ونفسي حلح
تكلم لساني لم يبلغ بورني يا جيل مداح بمدح اللي لا نصيتها نصاني ما هو بخبري قادر صياح بصياح حمدح سعد مسحل دقيقة تصيب لسعد ولا ليها؟ سعد لا والله انا هون لكم سعد التصيب اللي جاي يقول شكرا يا خوى قلبي شاون تناني اللي يريد انا السماوات فتاح اللي يريد منه كتب شيء جاني الكون في ملكه وللرزق مناح من شر شيطاني ونفسي حماني شر الحسود اللي للاعراض جراح ربي الربع بين الرياجيز شاني وخلى ودي للعرب مثل اشباح اللي تفعل ويتكلم لساني ولاني بالاخبار الرياجيل مدح بمدح اللي لا نصيتها بمدح اللي لا نصيتها نصاني ما هو بخبري قابل صياح بصياح امدح سعد مسح العذيبة المجاني رجل اللزوم والصعيبات نطاح من روس غوك ومودي لاسناني لجا نهار في تنبع على الراحة من روس غوك ومودي لاسناني لجا نهار في تنبع الارواح طرق الحجاج الشامخ المرحبان من الحشم حار من الحيلة الذباح تشهد على قولي كبار الصواني والمجلس اللي ما يقفل بالالواح اخوة سعد هي مكسبي في زماني ولاش بعدك عنه من زودة الارباح وترى سعد راعي الابكار المقاني المملكه والنادره ومسبح يتبع هواها من مكانه المكان وبكل دار يجدد المراحة وبكل دار يجدد المراحة بالمراحة وبشاه معه ليافه الشيء ثاني وشافه في غبة العشب طياح دقت هواجيسه وجرى غناني واستانس الخاطر وكل التعباح وانا للاح البنك سلسل كياني لو كنت راعي ولا انفتح صدق وقتك وياكلك وسواس لا ترهق احساسك بكثرة تفاكير ما دام ربك كاف لرزاق هالناس تمسي على طاعه وتصبح على خير اضحك ولا تحرق حناياك بالياس الياس مطر روح في سالفة الزين خلك على القمة وللمجد نبراس على طريق الخير حث المظاهير بادل وسامح واصدم الباس بالباس جنب طريق أهل الردى والمحاذير ولا تسمع في ربعك حكي كل بلاس حذرة تجي من بينهم نافخ الكير وطيب معجارك تواليه نماس للجار عند العمر حشمة وتقدير وصاحبك لما تجتمع معه بساس لا يلحقه منك مهولة وتكسير وفي زلة الغالين لا تصير حساس طهر نواياك وتشوف التباشير ودينك ودارك حفظهم يرفع الراس فيهم حذارة تسمع صوير وعوير وحكامك انصرهم على كل خناس خدام بيت الله كعام الطوابير واللي اعترض دربك مدلع وياس ابعد عن دروب الهوى والغنادير لا تغرك اللمعة ترى لمعة نحاس ولا الذهب دونه زحول ومغاوير واعرف ترى الامجاد ما هي بتنقاس في كثرة الصدقان ولا الدلالير يفوز بالمجد بلجل مثل جساس ما شال هم كليب معسال مزين واللي براه الهم والحزن والباس يمشي على طاعه ويصبح على خير. قصيدتي في ابو سعود وما ما اقول في ابو سعود مقصري يقول كثر كلمه تزهل والفعايل بلا برهان تحط الرجل وتحط من قدره ومن شانه احس انها من هون هتباعه فالدكان يوحيته
تسوش تزهالة ونعامة، أشوف المفاهيم القديمة بدأت تنهان، وأشوف العرب تحتاج لمهندسة وصيانة، نبى نهجر يوضح من المجدية من الغلطان، لصارت لها رساوة مع الراس كرعامة، تناسوا بطولات تسطر ورا نجران، وصار البطل من هو يصور لك إعلانه، نبى روية إلا الفكر ينهض بها الإنسان، يجي للخطأ خانة ونهج القدا خانة، مثل روية محمد دخل سيدي سلمان، وضع كل حجم له مقامه وميزانه، يحيي الفعول اللي تطور بها الأوطان، تمنى الدول مثلها على قوة إيمانه، شهرنا اللقى سيفه وذكى طموح إيران، لطم فيها بالطيب على شلته أخوانه، فعل جده معزي وحكمتك يا ركام دها سيدي سلمان في وسط شريانه، سلام على أكبر تحية ولا وإيمان درى دارنا والسيف والرمح وحصانه. وسلام الله شيخنا جمال ربعه الياباني، زيد المشايخ لا من قامه واخوانه، ابو وقفه تحسب وابو محزن مليان، درى لابته واسمه وافعاله رنانه، وقف وقفه الابطال يوم الكريمه امعان، نذر وقفته والجاه لله سبحانه، هذا المشيخ يسعود والدرس بالمجان. وسلام الله شيخ الجمال ربعه الياباني، زيد المشايخ لا من قامه واخوانه، ابو وقفه تحسب وابو محزمنا مليان، درى لابته واسمه وافعاله رنانه، وقف وقفه الابطال يوم الكريم معان، نذر وقفته والجاه لله سبحانه، هذا المشيخ يسعود والدرس بالمجان، يعلم بها الطيب من القلب شيبانه، المرحبا تدعى اجل ضيفه فالطليان، وهو وقفة الحية نطر روسه قعدانه، على ما طيب الراس للرجل نطق لسانه، مريتك يسعود الفعل برهانه، يشوشني الطيب ولا ششته يا ضيفان، مثل غالب اللي شاف قدام ضيفانه، وانا مدحتي ما هي على شانه ولا شانه، احبيك وفوه لاطلق على العزه حجانه، ما والله برجي من وراها فضل واحسان، وانا ابوي من كفه للعوزه رويانه، يحب عزيز الدار نحفه على سلطان وشعره على منقود ما يحب لسانه.